قال فريق من العلماء وصيادي الآثار التاريخية إنه حدد موقع وجود سفينة نوح، مشيرا إلى أنه ينوي نشر صور من شأنها أن تؤكد أنها مدفونة في منطقة جبلية شرق تركيا. وذكر أفراد الفريق الذي يقوده الجيوفيزيائي النيوزيلندي جون لارسون ومهندس الحاسوب وعالم الآثار الأمريكي أندرو جونسون والمخرج وصائد الآثار المعروف التركي جيم سيرتيسن أنهم تمكنوا من تحديد نموذج ثلاثي الأبعاد لسفينة نوح من خلال دراسة جسم غامض تحت الأرض بمنطقة الجبال في موقع دوروبينار الذي تم الكشف عنه يوم 11 من سبتمبر من عام 1959. وتم تصميم النموذج حسب ما نقلته وكالة الأناضول التركية عبر تحليل البيانات الكهرومغناطيسية من تربة الموقع المزعوم لوجود السفينة، حيث وضع العلماء أسلاكا خاصة مصطفى على مسافة 20 سنتيمترا على بعضها البعض. وقال فريق الخبراء الذي صمم النموذج إنه سيعرض الصور في فيلم وثائقي جديد لإثبات أنها توثق السفينة التي بناها نوح بأمر من الله قبل الطوفان العظيم، ووضع فيها أفراد عائلته وزوجان من كل حيوان بحسب الديانات السماوية الثلاث. ويشير الفريق إلى أنه من السابق لأوانه التأكيد بكل ثقة أن الموقع يحتوي على سفينة نوح، وهذا الأمر يتطلب إجراء دراسة موسعة بدعم أكبر من قبل الحكومة وبمشاركة أبرز الباحثين من الجامعات الرائدة في العالم. ولكن جونز يصر على أن النموذج يوثق سفينة نوح وليس أي جسد آخر، ولا تزال أجزاء منها مدفونة تحت الأرض. وقال حسب الأناضول الصور الحاسوبية ليست مزيفة أو محاكاة. بدوره اعتبر سيرتيسن الذي سبق أن أنتج فيلما وثائقيا حول البحث عن سفينة نوح أن هذه الصور حقيقة وتوثق السفينة.